discussion l'énoncé ou le détail du caracol. Donc, Citim, l'entreprise Citim fabrique et commercialise un produit fini et un produit résiduel des deux. Donc, on a deux produits qu'elle distribue, le PF ou D2, et utilise la méthode des coûts complets pour le calcul de ses coûts mensuels et la méthode du coût moyen pondéré pour la valorisation des sorties. Donc, l'année, on va utiliser la méthode de SUMP et on va utiliser la méthode du coût complet. Bien sûr, les méthodes, أول حاجة تعملها في l'examen, لازمك تعرف شنو هي la méthode اللي باش تخدم بها في وسط l'examen. Est-ce que c'est la méthode du coût complet ou la méthode de l'imputation rationnelle concernant les valorisations et concernant ce qui concerne les méthodes des sorties des stocks, soit je تخدم بالSUMP ou elle باش تخدم بالFIFO. Comme à 5 personnes, juste je les accepte. C'est bon. Donc, je vais dessiner le schéma. أول حاجة نبدأ بها هي نصور الشيما نتاعي في l'énoncé. كاين ما عطاكش الشيما هاني مانيش باش نصورو توا اكسبسيونيلمون السيونس هذايا على خاطر جماعة اليسكاو على خاطر ما يعطيهمش الشيما مصور بلوتو يجيهم énoncé مكتوب وهما لازمهم يصوروا الشيما. لا ريغل ا روتونير وقت اللي تجي انت باش تصور الشيما نتاعك جوست حاجه بركه اللي عنده كيستيون ولا حاجه ينجم يعمل لوفي لا مان. نخلي لكم انا ديجا في الاخر بارتي كيستيون ريبونس كو سوا حاجه عرضتنا لهنا كو سوا حاجه اخرى في بارتي اخرى من السي ا جي والا تنجم تكتب في الديسكسيون نتاعك لي كيستيون انا بعد ما نكمل نفسر معناتها كل بارتي نفسرها نعمل بوز صغيره نشوفكم اسكو تستحقوا حاجه ولا ما تستحقوش. اوكي مسكر لي ميكرو الكل على خاطر يصيروا ديما دي بروبليم في l'enseignement en ligne كيبداو برشا عباد واحد حل ميكرو واحد سكر ميكرو اكسيتيرا. دونك بور اسيغي كو الناس الكل باش معناتها الناس الكل باش تخرج على السيونس والناس الكل معناتها بينيفيسي دون سيونس تاع سافا كل مش قصه وحكايه او عمل الكل. دونك هذاك اللي قصيت الميكرو ومعناتها وتل فاسون بعد نعطيكم لوتوريزاسيون كيبدا فما دي كيسيون ولا حاجه. دونك انا تو باش نقرا لينونسي وباش نبدا نحضر في الشيما نتاعي. Le processus de fabrication de l'entreprise schéma ci-après est le suivant. À partir de l'atelier A, à partir de la matière première MA, B. La règle à retenir en matière de CAG dit que les matières premières تحطهم الأول تحت بعضهم. Donc نجي هنا نكتب MA. نجي نكتب الماتير première نتاعي MA. نكمل نقرا. قال لك on obtient un produit semi-fini intermédiaire SF1. نجي من M1 نهز فلاش atelier 1 باش يخرج لنا SF1 وباش يخرج لنا زاد قال لك et un déchet sans valeur D1 نكتب بحذاه استنى نكمل نقرا à évacuer B. Combien de types de déchets on a deux types de déchets. Des déchets vendables, des déchets vendables et des déchets non vendables. Je vois le déchet ça. Le déchet, c'est un produit résiduel. Plutôt, c'est un produit dérivé ou résiduel. Bon, plutôt, c'est un produit qui خرج لنا واحنا ما كناش نستخدموا فيه. كيما النجارة تاع اللوح. كيما بار اكزومبل انت تصنع في حاجه وميم طون طيحت لك ديشي كيما باش تطيب حاجه بار اكزومبل تجي طيب نجم تجيب لك ديشي اكسيتيرا. دونك الديشي هذاك ما عندنا وين نستعملوه احنا ما نجموش نستعملوه. دونك اوتوماتيكمون سوا نبيعوه والا نمشيو نطيشوه. باهي كي هو الديشي لازمو يطيش. دونك الديشي اللي انت باش تطيشوه اوتوماتيكمون كان باش تبيعو راه يجيب لك فلوس. انا بديت نصنع في حاجه ابار الحاجه هذيك اللي صنعتها طيحت لي ديشي معناتها نقولوا انا طيحت لي ديشي كيما بار اكزومبل اقوى اكزومبل تعرفوه الناس الكل بيان ايفيدامون البقلاوه. الحرف نتاع البقلاوه هذوكم دي ديشي فوندابل. علاش؟ خاطرهم يتباعوا وحدهم. خاطر البقلاوه هو سي لو برودوي فيني بار اكزومبل نتاعنا اللي خرج لنا من الاتيليي والحرف نتاعها هي ديشي لهنا نبيعوه. Supposons que j'ai les حرف هذوك ما يتباعوش. Puisque ما يتباعوش donc automatiquement puisque حاجه ما تتباعش donc elle est sans valeur. وانا توا dans le cas
الكو نتاع البقلاوه لازمنا نطيشوهم، وباش تطيشهم لازم تصرف عليهم فلوس. نبعدوا على الحرف نتاع الماكله خاطر الماكله ما تطيش، نمشيو معمل اللي عنده دي ماشين كي ايمي دي غاز توكسيك. لي غاز توكسيك نتاع المعمل فما قوانين انفيرونمون دي لوا انفيرونمونتو برينسيبالمون ما يخليوكش تطيش لي غاز توكسيك. علاش؟ بوغ ايفيتي لا بوليسيون اكسيتيرا. دونك لازمك تعمل ان طونك اونتربريز تشري دي ماشين دو فلتراسيون. لي ماشين دو فلتراسيون هذوما اش باش يعملوا؟ باش يدخلوا لهم هكا الغاز الديشي نتاعنا وباش يخرجوا نظيف بلوز او موان نظيف. Dans ce cas, j'ai dépensé de l'argent pour évacuer ce déchet. Eh bien, le coût de l'évacuation de ce déchet, il va être incorporé dans l'atelier concerné. Ok? Donc, احنا لهنا في النون فوندابل عندك واحد ما يحكي لك عليه حتى شيء وعندك ان déchet à évacuer. Puisque à évacuer, il va augmenter les coûts. Ou puisque c'est vendable, il va diminuer les coûts. Donc, أنا نرجع للإكزامان تاعي توا كي قال لي déchets à évacuer نكتب عليه plus في les coûts. Ok? Ben, كمل نقرا. Le poids de D1 représente 4% de la matière première consommée. L'information هذيا elle est très importante. علاش؟ خاطرني باش نستعملها لهنا. 4% consommation. باهي نكمل نقرا الشيما نتاعي. تبع نعمل الشيما نتاعي تبع نكمل نقرا لي تروا زاتوليي. نقول لكم علاش الشيما انا مصورو كيما هكا. اوكي؟ باهي في الاتوليي بي ابارتير دو لا ماتيير بروميير ام 2 نجي نكتبها تحت الام 1. À partir de la matière première M2, des pièces A, on obtient le produit semi-fini SF2. Donc, هذو الزوز داخلين للاتelier 2, plutôt l'atelier B, وهذا l'atelier A, يدخلوا الزوز باش يعطيني ال SF2. شو معناتها ان برودوي سيمي فيني؟ معناتها برودوي اللي بديت نصنع فيه اللي صنعت منه اون بارتي وبارتي نزلت ما تصنعتش. شو معناتها؟ معناتها برودوي باش نستعملو dans un autre produit. Je vais l'utiliser pour la production dans un autre produit. كيما par exemple انت الطاولة نتاعك تصنع الفوقاني وحده واللوطاني وحده والساقين وحدهم. هذوكم سو برودوي. اوكي؟ باهي. وش قال لك من بعد؟ ان ديشي دي دو فوندابل. نكتبوني دي دو قدامه موان في ديكو باش نعرف اللي هو فوندابل. نكمل. Donc, le poids représente 4% de la matière première utilisée. ركزوا معايا بالكدا. قلت لك 4% de la matière première utilisée. أنا هوني شنو هي الماتيير بريمير اللي عندي؟ اسكو سي M2 ولا لي بيس A؟ C'est logique باش يكونوا لي M2 على خاطر A ce sont des pièces كيما نقول لك أنا لوح ولي فيس. Les vis ce sont des pièces واللوح c'est la matière première. Bien sûr les vis باش يطيحوا لي دي ديشي أما اللوح باش يطيح لي ديشي. دونك كي نبدا نحكي لك على ديشي ونعطيك اللي راهو طيح دي برودوي ما نحكي لك على ديشي ونقول لك راهو من ماتيير بريمير كونسومي اوتوماتيكمون ترجع لي ماتيير بريمير ما تمشيش لي بيس خاطر لي بيس ما طيحوش دي ديشي. اوكي؟ باهي دونك نجي نعمل فلاش هكا 4% consommation. باهي نكمل نقرا. À partir de l'assemblage des deux produits semi-finis SF1 et SF2, on obtient le produit fini PF. Donc, هذو الزوز دخلوا للاتelier C باش يعطاوني PF. اوكي؟ باهي عطاكم بعد الشيما. هانا صور لي واحد من الشيما ماهوش صعيب جوست تركز. باهي تو باش نعطيكم لي زاستوس. انتي عصب رايك علاش انا نجي نقيد الماتيير بريمير تحت بعضها. وقت اللي نجي باش نحسب لو كو داشا دو ماتيير بريمير
حسابي باش نهز 3 ماتير بريمير. اوكي؟ وقت اللي نجي باش نحسب الكو داشا دو ماتير بريمير الثلاثه مع بعضهم نهزهم. اوكي؟ باهي. توا قبل ما نتعدى نكمل نقرا لينونسي. Bien sûr, le plus important dans l'examen, c'est la lecture de l'énoncé. Là, je sais très bien que 95% des étudiants, même pas يقرا l'énoncé, directement يجري tableau de répartition des charges indirectes, يبدا يتراسي في التابلو نتاعو. ليه؟ راك باش تسلكها في التابلو de répartition وباش تسلكها في الكو داشا. اما il suffit ست الكو دو برودكسيون راهو الناس الكل باش تلقاها تفرشي بعضها. علاش؟ خاطر كثروا عليهم لي زانفورماسيون وما عادش يعرفوا منين يخرجوا لي زانفورماسيون نتاعهم. اي بان جو في دوني لي ميثود اي لي استوس اليوم في السيونس نتاع اليوم، وان شاء الله كل سيونس نعطيكم اون نوفيل استوس اي اون نوفيل ميثود دو تيل فاسون تعرف تخدم l'examen نتاعك دو A à Z et vous pouvez avoir facilement une très bonne note. Et pourquoi pas 20 sur 20 في CAG. راهو سي فوزابل على الاخر. اوكي؟ باهي. دونك انا تو باش نعطيكم لي كلي تاع الشيما نتاعي. شنو هما لي كلي؟ لي كلي اللي باش نعمل بهم الشيما. ريتو السيركل قبل السيركل باش نكتب لي زونتري اون كونتيتي. قبل السيركل باش نكتب لي زونتري اون كونتيتي. فوقو باش نكتب لو ستوك انيسيال اون كونتيتي زاده. قدامه لي سورتي اوترومون دي كونسوماسيون كي نحكي على ماتير بريمير وفونت كي نحكي على برودوي فيني اون كونتيتي زاده وتحت لو ستوك فينال اون كونتيتي. حسب بالكم علاش بينا نقول كونتيتي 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 كونتيتي. انت اول شيفر باش تحطه في التابلو كالكول شنو هو؟ سي سون لي كونتيتي ومن بعد تكتب السي او. اي بان انت كي خرجت لي كونتيتي نتاعك الكل من الاول اسكو صعيب عليك باش تكلاسيهم في التابلو باش تحط لي بري داشا شارج ديريكت شارج انديريكت اكسيتيرا؟ ليه؟ ماهيش صعيبه. دونك ماذا بيكم تبداي بالكونتيتي اونتري ستوك انيسيال سورتي ستوك فينال ومن بعد تمشي تعمل تكمل بقيه لي فالور. دونك انا باش نعمل توا؟ باش نجي نقرا لينونسي وين ما نلقى كونتيتي نصب وين ما نلقى فالور نصبها في وسط الشيما نتاعي. باهي باش تقولوا لي وين باش نعملوا هذا الكل؟ الشيما نتاعك الورقه نتاع ليكزامان تاخذ الباج الثانيه بان ايفيدامون وتاخذ البارتي هذا لهنا. اوكي؟ تقلب الورقه بالعرض وتصور الشيما نتاعك. نمشي معاك ما ابعد. علاش حسب رايك نصور فيه بالعرض لهنا؟ باش كي نبدا نخدم ونبدا نلوج على فالور هذه الصنعه نتاع لينونسي نبدا نلوج وين وكيفاش وعلاش وتبدا هكا تبع بيدك وتبدا ضايع فيها بيان ايفيدامون زاده. ليه؟ شنو نعمل؟ وانا قاعد نخدم في التابلو هذا نحل ورقه الاكزامان نعمل هكا ندور راسي شويه نغزل نقل خد ورقه الاكزامان. ريت بعد انا نكمل نعمل اناليز نتاع الشيما نتاعنا on n'est plus censé regarder l'énoncé. انا كي عندي الاكزامان تاع سي اجي وقت اللي كنت نقرا كيفكم الاكزامان قريته مره بركه قريته وحضرت منه كل شيء سي بون. قلبت الورقه تحت الاكزامان صورت الشيما نتاعي وتعدى. البروسيدور نتاع الشيما ça va vous prendre entre 10 à 15 minutes. بالبراتيك باش تولي تاخذ منك جرو ماكس 10 minutes. باش تقول لي تضيع وقت. باهي 10 minutes نقرا في الاكزامان كومين برشا وقت تضيع وقت. باهي حسبت التابلو دي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت وحسبت التابلو تاع الكو داشا دو ماتير بريمير قعدت فيهم نص ساعه. باهي كمان نص ساعه من بعد باش تقعد 4 دراج. جو دي بيان 4 دراج وانت تلوج في الماتير بريمير اللي كونسوميتها قداش في المان دوفر اللي كونسوميتها قداش تلوج في كل فالور منين باش تجيبها. ضيعت 4 دراج وانت تتفرج. باهي ظهرت لك وانت حافظهم وصبيتهم نسيت لي زوتر شارج دو برودكسيون وانت ديجا بديت تحسب في لي زونكور نتاعك. ارجع باليفاسور فسخ باليفاسور استنى ليفاسور يشيح ديكالي بليني كامله باش تضيع 4 دراج اخرين وانت تستنى في ليفاسور يشيح في لي فالور اللي كتبوا. ولا كان انت معناتها سلكتها بالكدا وتراسيت التابلو وخليتي سباس باهي لازم تخسر في روحك لهنا. علاش مش من الاول انت تراسي تابلو مره واحده وتحضر لي زيليمون نتاعك مره واحده وتعمل كوبي كولي لي دوني والكالكولاتريس تستعملها مره واحده زاده في كل لين تستعملها مره مش هتحسبها
هاك جربت هاك عملت. Et ben les méthodes اللي نشوفهم لكم اليوم ils vont vous faire gagner du temps, énormément du temps, surtout le temps. علاش؟ على خاطر la majorité نتاع les étudiants عندهم un problème في الوقت. يقول لك نفهم CAG و je maîtrise bien la CAG وكي نخدم الاكزامان نجيبو صحيح. قداش وقت؟ 3 سوايع، 3 سوايع ونص، ساعتين ونص. في الباك تعديه بو كومبلي على 3 سوايع ونص، في الفاك ما عادش تعديه على 3 سوايع ونص، تعديه على ساعتين. فواغ ميم اقع حساب باش تخدموا في ساعه ونص. دونك ماذا بيك بالميثود هذه. اليوم الفيديو باش تكون بلوز او موان طويله شويه اللي انا باش نفسر فيها. قلت لكم 15 مينوت اوكي، اما 15 مينوت من غير ما نفسر لك با ديتاي كل حاجه. نجم انا توا في 5 مينوت مش 15 مينوت نعبي لك الشيما ونتعدى، اما ما نفسر حتى شيء. مي انا ليه؟ بويسكو فما دي étudiants عندهم باجاج باهي في السي اي جي اي دوتر اللي مادام وصلوا حضروا في السيونس اللي سيكو عندهم ان بوزوان وعندهم دي بروبليم اي دي لاكون en matière de CAG. دونك جو في m'arrêter في كل اليمون ونفسر علاش وكيفاش وقتاش. انا هذاك البرانسيب اللي نقري بيه ديما جو دون بوكو بلوس دو ديتاي ونعطي الديتاي نتاع الكالكول، الديتاي نتاع تو لي زانفورماسيون. اوكي جوست بور كون سوا كلير باش كان فما شكون يحس روحو خد ولا حاجه باش يبدا عارف معناتها انا علاش نفسر بار ديتاي. Donc, les achats. Les achats, ils vont concerner quoi? Ils vont concerner les achats de matières premières, principalement. Donc, les achats de matières premières, je dis, في الليني matières premières. ما نقعدش لا وجع لهم وين من بعد. عليك علاش قلت لكم راه باش تزهر لك وتجيب الكود داشا صحيح وباش تبيع من بعد. علاش؟ خاطر كل انفورماسيون باش تلقاها مطيشه في الشيره. شرينا 7950 M1. باش نعطيكم اون اوتر استوس. الكو يونيتير باش نخليها كيكا. انا قلت لكم كي درت ليكزامان مره ما عادش نعاود نغزر له ليكزامان. دونك اش لازمنا نعملو؟ جوست لحظه برك فما شكون قال حاجه في الديسكسيون. هكا سي بون جي اكسبتي نورمالمون الناس الكل. لو بروبليم سي كو معناتها ان ميم طون ديسكسيون جاكسبت وكل على غادي. دونك لهنا شويه لكم استوس. ريت في الشيما نتاعك كي نقول لك فوا سي لو كو يونيتير، كي نقول لك فلاش سي لو مونطون توتال. علاش زعما نعمل فيهم الفازات هذوما وعلاش نعمل في سي يو والمونطون؟ على خاطر هو في الاكزامان مره باش يعطيك كو يونيتير مره باش يعطيك مونطون توتال. دونك انت ماذا بيك ريت تكون انفورماسيون يعطيها لك كي نجيو نكتب لك انا فوا 2.2 وقت اللي نجي نعقلها في التابلو تاعي مش لازم نرجع نثبت اسكو هذه توتال والا يونيتير. خاطر كتبت فوا سيكو نعرف اللي راهي يونيتير. كي عطيت لك فلاش نعرف اللي هي مونطون توتال. اوكي بيان سور الشيما هذا بعد نصوره لكم وتلقاوه في الفيديو ان شاء الله كي تهبط غدوه الصباح. اول كومنتير في الفيديو اللي باش تهبط بعد كي تهبط على اللين نحط لكم اللين على الباج فيسبوك. اول لين تلقاوه جو في لو بارطاجي اوسي في الجروب يو جي تي او اي اس كا او. اول كومنتير في البوبليكاسيون هذه il va concerner الشيما اللي باش نصورو توا. اوكي نكملوا. بعد عندك 24815 ام 2 24 قداش الكعبه؟ 3.5. ومن بعد اش قالك؟ 3900 بيس ا 3900 ا 1.5 دينار. باهي جوست رمارك صغيره في لينونسي اللي يجيكم الكو يونيتير نتاع لي بيس ا هو ب 1.85. لي بيس ا الكو يونيتير 1.5 صلحوها. Le coût unitaire des pièces A, c'est 1,5 et non pas 1,85. Ça, la faute de frappe fait l'énoncé. Donc, le coût unitaire des pièces A, c'est 1,5. Ok? Ben, fois 1,5, je calcule les frais de transport sur achat. Les les charges directes d'approvisionnement. Je n'ai une formule dans le coût d'achat de matières premières égale à prix d'achat plus les charges directes plus les charges indirectes. Et nous, coût d'achat de matières premières égale à quoi? Prix d'achat plus les frais liés. Les frais liés, on les décompose en charges directes et charges indirectes. Donc, j'ai le coût d'achat dans le tableau où on est plus frais de transport plus frais de transport, 0,5 dinars pour 10 kg.
grains ou 10 pièces A. سواء على كل 10 كعبات A والا على كل 10 كيلو باش يخلص 500 فرنك ترونسبور. هو حسب وجهته هكاك. باهي. نمشيو توا برودكسيون، كونسوماسيون اي فونت. برودكسيون HV entrée en stock. باهي. ريتو التابلو نتاع ليتا دي ستوك لازم معناتها اي تابلو يعطيولك en matière de CAG. لازمك تقرا من الاول الليني الاولى كل كولون شنو فيها. تقرا لي الكولون هذه اش فيها برودكسيون كونسوماسيون فونت بي يونيتي ومن بعد تمشي بالواحد تتبعوا كل اليمون تمشيو تتبعوا. اوكي باهي نبداو بالام 1. الام 1 قال لي لا كونسوماسيون 8125 نجي نكتبوا لي 8125 خاطر قلنا السوري تكتب قدامها. اوكي باهي ام 2 انكونو نعمل بوز انكونو بوان دانتيروغاسيون حط في كادر وقمرها. اقرا حسابك باش تلوجها من بعد كيلكو بار. ما تمشيش تزرق ويلي ام 2 ويلي ام لا ارزر شويه. سي جي لازم يكون دمك بارد. اما كان دمك سخون ومزروق وتحب تطلع النوت وتحب تطلع لي فالور راك باش تضيع. اوكي لازمك تبرد دمك في الاكزامان تقرا وتاخذ راحتك وتركز مع كل انفورماسيون. علاش هذه اول حاجه نعملوها كي ندخلوا؟ على خاطر تو سامبلومون مازلت كيف فطور الصباح ولا فطور القايله ولا وقتاش باش تعدي مازلت في فورما مازال مخك فري ينجم الى اكسيد دي انفورماسيون ماكش ستريسي بلي زيكزامان دونك اوتوماتيكمون بلوس معناتها سامحوني ستريسي بلي زيكزامان دونك اوتوماتيكمون باش تكون اي كلمه اي انفورماسيون باش تاثر فيك. دونك بوغ ايفيتي باش تحفظ البياج نتاع تولي ستريسي وتزرب مازال 2 مينوت وكل ماذا بيك برد دمك اقرا في عقلك لينونسي خرج لي زانفورماسيون طلع كل شيء من الاول ومن بعد ابدا اخدم الاكزامان تاعك. باهي دونك ام 2 ما نعرفوش قداش نكتب انكونو اي جو باس ما نمشيش نلوج عليها ويني توا قاعد جيليمين لي زانفورماسيون في لينونسي 3900 شري 3900 وخرج 3900. باهي اس اف 1 توا قال لك برودكسيون اش في اونتري ان ستوك 2600 نكتبوا لي قبلها 2600. اس اف 2 3900 صنعنا. بي اف صنعنا 5500 5500. اوكي باهي بي اف بعنا 5450 5450. دي 2 ما قاليش قد سامحني بعناهم 117,4 fois 117,4 puisque هذو لي sorties de PF de produits finis نتاعنا دونك اوتوماتيكمون هذو لي كونتيتي فوندو وهذا باش يكون لو بري دو فونت يونيتير نتاعنا. باهي دونك دي 2 ما قاليش قداش بيع دي 2 لي سورتي نتاعو ما قاليش قداش اما قال الكهرباء فيه. ريتو توا في الاكزامان باش يعطيك توا دي 2 قداش بيع الكعبه وما عطاكش قداش هو باش يبيع دي 2. علاش ما عطاكش حسب هاي؟ على خاطر ما عطاكش قداش باش يكونسومي ام 2 خاطر كي يعطيك قداش باش يبيع ام 2 دي 2 نجم انت تطلعها بار ديفيرونس. كان هذا 4% من هذا نجم نعمل هذا فواسون سور 4 نجم نطلع الام 2 بتاعي اما هو لا يعطيك لا هذا دونك انوتر انكونو. ملي انا نقرا في لينونسي نتاعي نبدا نحضر في لي زانكونو اللي باش نعرفهم. اوكي باهي التابلو الاولاني واللينونسي والتابلو هذا ميم با نعاود ننظر لها هو كل شيء حاضر قدامي ومنظم ويستنى في بلاصتو باش يتحط في التابلو. باهي لا برودكسيون دو يونيتي اس اف 1 nécessite 0,6 main d'œuvre. نجي نكتب فوق التابلو لهنا 0,4 SF1 فلاش لازمها 0,6 كان صناعة 2600 والكعبة لازمها 0,6 قداش لازمني من ساعة؟ لازمني نعمل le quantité produite fois le consommation de unité. لهنا جينا la fameuse formule et la formule la plus utilisée en matière de CAG اللي هي شنيا؟ اللي هي consommation globale égale consommation unitaire fois la quantité produite. قداش صنعت في قداش الكعبة تستحق
باش نعرفوا قداش لازميني باش نكونسومي ماتيير بروميير مان دوفر اكسيتيرا. اوكي نكملوا. La production d'une unité SF2 nécessite 1,2 heures main d'œuvre et 0,25. ركزوا معايا بالكدا. قال لك 0,5 heure machine heure main d'œuvre. باهي. هذه c'est une partie très importante اللي ديما تنجم تجي في لي زيكزامان. اللي هي شنو هي؟ اللي هي يجي يعطيك سوايع الماكينات ويعمل لك من بعد سلاش heure main d'œuvre. باهي. رمارك اخر لهنا. جوست رمارك صغيرة. وقت اللي يجي يعطيك heure machine سلاش heure main d'œuvre راهو يقصد لي زور نتاع الماشين فوا لي زور نتاع الام او دي. معناتها باش يعرف هو قداش ماكيناتو إلزون فونكسيوني لازمو يعمل سوايع الماكينه اللي هما 0.25 فوا 1,2 اللي هو سوايع خدامه. دونك انا باش نعمل توا باش نجي نقيد سوايع خدامه ونقول الكعبه اس اف 2 لازمها 1,2 او ولازمها زاده الكعبه اس اف 2 لازمها 0.25 فوا 1,2 او ماشي. حتى لتوا لا استعملت كالكولاتريس لا دراسيت تابلو ما عملت حتى شيء. كيما قلت لكم اللي يظن تضييع وقت اصبروا لاخر السيونس. خاطر نحكي لكم في اخر السيونس شنو صار معايا انا. ليكزامان اللي كملته في الساعه نتاع السي جي وقت اللي انا نتراسي في الشيما ولا عملت كنتراسي في لي تابلو. تو اخر سيونس نحكي لكم شنو صار. باهي. La production d'une unité PF nécessite 1,1 heure main d'œuvre. نجيوني نكتب atelier C كعبة PF لازمها 1,1 heure. باهي. النوت 2 ما عادش باش نغزلها بالكل. نتعدى لافورماسيون اللي من بعد. Main d'œuvre directe et charge directe d'atelier. Le taux horaire et de main d'œuvre est de 9 dinars. Charge sociale non comprise. نعملوا كوزات كيما قلت لكم. وين ما نوصلوا بارتي تاع نوسيون تكون بارتي كلام يتبدل كلام جديد عليكم نقفوا نفسر ومن بعد نتعدى. انت السالاريي شنو يتكلف عليك ريالمون؟ السالاريي باش يتكلف عليك شهريته. اوكي معاك في الحكايه هذه. دو بلوس من شهريته باش يتكلف عليك زاده تو سكي شارج سوسيال باش تصب عليه في السي ان اس باش تخرج عليه دي شارج باترونال اكسيتيرا. دونك انت لاني السالاريي باش يتكلف عليك شهريته بلوس اكل لي سوبليمون اللي انت باش تخلصهم عليه. باهي. دونك انا كي يخدم هو الساعه تتفكتر معناتها المونطون نتاعو يتفكتر بالساعه بلوس لي شارج سوسيال نتاعو. دونك وقت اللي هو لهنا يعطيني شارج سوسيال نون كومبريز انا لازمني نزيدها الشارج سوسيال. علاش؟ على خاطر لو كو اورير نتاع لو سالاريي ايكال كوا ايكال سالير بروت بلوس شارج سوسيال. دونك باش نتعدى انا من سالير بروت للسالير كومبري شارج سوسيال جوست نزيدو الشارج سوسيال نتاعو. جينيرالمون دون لي زيكزامان يقول لكم لا شارج سوسيال اللي دو 40%. اش معناتها 40% يتزاد على السالير بروت. كيفاش نطلع انا المونطون اللي باش نخلصو للبيرسونيل نتاعي ديريكتومون نعمل 9 فوا 1,4 تعطيك لو مونطون دي شارج دو كو اورير دو سالاري ديريكتومون. اوكي باهي. دونك هنا قال لك 9 ويعطيك لو بورسونتاج 40%. دونك لو تو اورير هنا تو اورير نكتبها هوني ايكال 9 فوا 1,4 حتى في 4. راهو هذا الكل عملته ميم با استعملت كالكولاتريس مرة حتى تو ميم با نسيت كالكولاتريس. لي زوتر شارج ديريكت جيناهاش لي تو هذوما بالذات هذوما الزوز بالذات لي زوتر شارج ولي تو اورير. بون لي زوتر شارج برانسيبالمون ديما باش تلقاها مطيشهم لك يا قبل لي كيستيون هكا ستايل صغير من باترا والا اخر كلمه في لينونسي والا اول كلمه في الباج الثانيه. دونك عنده ثلاثه بلايص ركزوا معايا بالكدا. سواء باش يحطوا لك بلينونسي من اللوطه بالكل والا باش يجي يطيشوا لك في الورقه الثانيه ولا الثالثه من الفوق بالكل والا قبل ما يبداو لي كيستيون يحكي لك حكايتهم ويتعدى. اوكي دونك ركزوا بالكدا على لي زوتر شارج. وين بلاصتهم توا لي زوتر شارج هذوما؟ قال autres charges de production dans l'atelier A s'élèvent respectivement
A et B s'élèvent à 1300 et 1014. نجي هوني في l'atelier نتاعي A نكتب plus autre charge 1300 هوني plus autre charge 1014. علاش نعمل في هذا الكل؟ ملي قلت لكم انا الشيما باش يبدا محطوط هكا بحذايا على جنب، عطيت الورقه محطوطه هكا بحذايا الشيما، كي نغزل وانا في وسط الاتولي هذا ونغزل الشيما باش نراها تستنى فيه. نمشي معكم مع ابعد. Coût de production de SF2 coût de production de SF1 et le coût de production de PF. قداش عندي من تابلو كالكول؟ 1 2 3 4 5 كود ريفيان 6 ريزولتا. نعرف روحي قداش باش نتراسي من تابلو من قبل ما نبدا نخدم. اوكي؟ هذا كله عملته وانا نزلت في الباج الاولى، اما الباج الاولى ما عادش باش نغزر لها بالكل هذيا دور ثبت اعمل نو سيء. اوكي؟ باهي نتعدل لك ستوك توا الخدمه صحيحه باش تبدا. باهي دونك لهنا شعطاك؟ عطاك لو ستوك او بروميي 12 ان وعطاك ستوك او 31 12 ان. هذيك ماهيش لو بروميي 12 ان، هذيك لو 31 12 ان. باهي وانا نقرا في لينونسي بيان سور ماذا بكم ديما تقرا الليني الاولى لي كولوم شو نسميهم ومن بعد تقرا لي زيليمون اللي عندك، تقرا ليني كولوم ليني كولوم بالواحد نتعدى عليه. باهي قبل ما نركز نمشي نقرا في لي زانفورماسيون ونعبي في الشيما نتاعي. عطاك اتوال بحذا ستوك ريال او 31 12 تمشي تسيب كل شيء وتمشي تقرا الاتوال هذيك. اش قالك في الاتوال؟ قالك il n'existe pas de différence d'inventaire au niveau de la matière première M2 et des deux produits semi-finis SF1 et SF2. باهي حسب بالك علاش حكايه الحكايه هذه الكل؟ ان فيت يجي يقول لي هو ما فماش ديفيرونس دافونتير، اوترومون دي معناتها شنو؟ معناتها ستوك فينال ريال ايكال ستوك فينال تيوريك. باهي باش نعمل بوز اخرى زاد، كل ما نجيك نفسر بارتي من الكور نقول لكم بوز باش تتفرجوا في الفيديو من بعد تعرف اللي راهي هذه سي با لي بركه ليكزيرسيس هذا، سي بلوتو سي جينيرال سورتو لي زيكزيرسيس. باهي جوست نصور لكم التابلو هذاك. Je passe au plus tôt, déjà la notion de déchet déjà فسرتها برشا مرات. باهي ديفيرونس دافونتير هي شنو؟ Différence d'inventaire, elle est égale à stock final théorique moins stock final réel. Plutôt stock final réel moins stock final théorique. ديما نعملو réel moins théorique. باهي علاش نحسب فيها انا لا ديفيرونس d'inventaire؟ وشنو هو التhéorique وشنو هو الريال؟ Je vais vous répondre à ces questions. Bon, par expérience, ديما j'anticipe les questions تاع les étudiants اللي يقراو عندي الكل. De telle façon, avec un زيد نسكر لي ميكرو كيما قلت لكم بعد اي واحد عنده كيستيون ينجم يسال باش ما تنساوش لي كيستيون تاعكم تنجموا تكتبوهم معناتها في الديسكسيون ولا تكتبوهم عندكم ومن بعد كي نكمل الاكسبليكاسيون كل نخلي لكم 10 à 15 مينوت كيستيون ريبونس اسالوا قد ما تحبوا على شنو تحبوا. باهي شنو هو ستوك فينال تيوريك؟ تبعوني بالكدا لا لوجيك نتاعو الي تري سامبل. حاجه تيوريك واش معناتها؟ معناتها انا الحسابات نتاعي كي حسبت تيوريكمون اش لازمني نعرف؟ انا كي نقول لك تيوريكمون اش لازمني نعرف؟ اش معناها؟ معناتها اللي عندي انيسيالمون بلوس اللي شريتو جديد موان اللي صرفته ولا اللي خرجته باش يعطيك قداش تيوريكمون بالحسابات وبالكونسوماسيون وانا شنو سونسي نعمل وشنو سونسي ما نعملش يعطيني قداش لازمني نلقى او فينال كوتي كالكول وحسابات. باهي انا حسبت حسبتي قلت بار اكزومبل البيتزا تكونسومي لي 100 غرام جبن، اليوم صنعت 100 بيتزا كونسومي لي
جبن باغ اكزومبل انا عندي من الاول 5 كيلو جبن وشريت 10 كيلو جبن كونسوميت 10 تيوريكمون سور لو بلان كالكول قدر لازم نلقى عندي من كيلو جبن اخر النهار نلقى عندي 5 حليت الفريغوفير نتاع الجبن حطيتها على الميزان نحيت لي بوان تاع الفريغوفير وزنت الجبن نتاعي نلقى فيه 3 كيلو شمعرف نلقى فيه 3 كيلو معناتها انت ريلمون كي دخلت للدب وكي دخلت للمعمل كي حليت تكونترولي في الستوك تلقى عندك كان 3 كيلوغرام سي لو ستوك فينال ريال سي لا رياليتي باهي انا كي نحل الكال وحده الباكي ونلقى فيه كان 3 كيلو انا في مخي 5 كيلو اسكو نفرح ولا نعمل جو ولا نتغشش بيان سور باش تتغشش سي ان مال دونك هذاك علاش نسميوه مالي دافونتير اوكي دونك هنا وقت اللي يبدا الريال اقل من التيوريك مالي دافونتير اوكي باهي سي ان مالي دافونتير تو بالعكس حليتها كالفريغوفيرا وزنتها 6 كيلو ونص 6 كيلو 200 بلوز او مون نقولو 6 كيلو ونص اسكو نفرح ولا تو انا رميت البيتزا بعتهم سي بعتهم وهم نسيت فلوسهم جوست جاي نثبت انا في الستوك نتاعي كي نلقى عندي 6 كيلو ونص فيدير انا بعت 100 بيتزا ما كونسوميتش ريالمون 10 كيلو كونسوميت اقل شو معناتها؟ معناتها جي رياليزي دي زيكونومي معناتها ربحت دونك لازمك تفرح على خاطر غدوه كي باش تكونسومي 10 كيلو جبن ماكش باش تمشي تشري 10 كيلو جدد لا باش تشري الباتي اللي مازالت ناقصتك دونك وقت اللي يبدا الريال اكبر من التيوريك وقتها سي ان بوني دافونتير كيفاش نكملوهم توا؟ لي مالي دافونتير جايه من كلمة مال حاجة خايبة وجايه من كلمة مالوز بوني دافونتير جايه من كيلكو شوز اللي هي بون حاجة باهية بونوغ اوكي تفرح كي تلقى حاجات خير من اللي كنت تتوقع وتتنرفز وقت اللي تبدا ماشي في بالك باش تلقى حاجة ما اخيب منها هذه هي لا لوجيك باهي اش معناتها يجيك يقول لك il n'y a pas de différence d'inventaire اش معناتها كي نعمل ريال ما تيوريك ايكال زيرو وزعما علاش هو لهنا جا قال لك اعطيني جوست لحظه بركه اي جوست هنا قبيله ما قيدناهمش احنا هوني عندك الكونسوماسيون دو اس اف 1 والاس اف 2 ما نعرفهمش قداش حسب رايك علاش بالذات علاش بالضبط كما يقولوها جاك في الام 2 والاس اف 1 والاس اف 2 قال لك ما عنديش ديفيرونس دانكوربوراسيون ديفيرونس دافونتير بلوتو على خاطر تو سامبلومون ريتهم هذوما ثلاثه ما فيهمش ديفيرونس علاش؟ ما نعرفش الكونسوماسيون تاعهم قداش كيفاش تطلع الكونسوماسيون زعما حسب رايكم كان انا ما عنديش لي سورتي نتاعي اي با مشيتو افيك لا فاموس فورمول نتاع جماعه ايكونومي جيستيون اللي هي شناهي ستوك فينال ايكال انيسيال بلس انتري موان سورتي stock final égale stock initial plus entrée moins sortie. أنا قاعد نلوج عليه sortie نتاعي. ناخذ بلاصة. باش تولي sortie égale sortie égale نكتبوها لهنا تنصور لكم كل شيء بعدها. sortie égale stock final plutôt stock initial plus entrée moins stock final. Donc, انا علاش نعمل فيه الشيما هذا؟ لي زونتري هم يستناو لهنا لي زونتري يستناو وهاني توا باش نقتل لهم لي بارتي كي كونسيرنو ستوك انيسيال و ستوك فينال ونخدم على روحي. اما عندي 1500 انيسيال 1500 لهنا قال لك كو توتال فليش 2239,5 M2 1000 كيلو بداو يظهروا لي فالور بدات الفالورات تخرج وبديت نطلع في الفالور في الفورمول نتاع ستوك فينال ايكال انيسيال بلس انتري موان سورتي نتاعي قداش 2239,5
2959. virgule 25. SF1 عندي فيه من الأول 200. قداش هاد 200 هذا؟ 5500. SF2 عندي فيه من الأول 500. قداش؟ 24758. PF 1250. قداش؟ 91000. 247.247,32. باهي وصلنا للرسمي والصحيح. انكور بي اف تسيب كل شيء، تسيب اللي عندك الكل وتجي تعمل اللي باش نعملو انا تبع. وين ما يعرض الكونكور تجي تصب لي الخدمه اللي انا باش نعملها توا. جو دي بيان تصب لي صبين زيد خاطرها راهي تتعاود في لي زيكزامان الكل، عينيك مغمضه راهي تتعاود في لي زيكزامان الكل. تعمل دونجي انكور تحط لي تحتها دو بوان برودكسيون اشوفي انكور انيسيال انكور فينال كونتيتي كونتيتي كونتيتي. ما تمشيش تهز لي فالور ومن بعد اش تعمل؟ تحسب لي les équivalents de consommation. شنو هما les équivalents de consommation? Les équivalents de consommation هما des produits consommés partie من الشارج نتاع الشهر اللي فات. جاو لي الشهر هذا صنعوا لي الشهر هذا، معناتها جاو لي الشهر هذا كملت صناعتهم ومن بعد عطيت البرودوي جديد كملته وفي الاخر خدت ان انكور فينال. دونك لوغسكون بارلو دونكور برينسيبالمون نحكيو على حاجه بديت تصنع فيهم ما كملتهمش وبعدها كملت صناعه كل شيء وقتها خرجوا لك حاجه مازالوا ما كملوش زاده. لي زونكور هو سي ان برودوي اللي بديت تصنع فيه وما كملتوش الشهر هذا. علاش جنسيست على كلمه الشهر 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 الشهر؟ على خاطر السي ا جي سي منسويل كل شهر وشهر. دونك انت ماذا بيك كل شهر تحسب له لي برودكسيون اش في تاعو لي زونكور انيسيو اكسيتيرا. اوكي شنو هي الفورمول نتاع لي زيكيفالون دو برودكسيون دو كونسوماسيون بلوتو؟ برودكسيون اش في موان انكور انيسيال فوا تو بلس انكور فينال فوا تو. علاش نقصت l'encours initial ou l'encours final? Bien sûr, je parle de quel taux? Je parle du taux d'avancement. D'avancement. Et soit je vais dire le taux d'avancement. Ou elle, le taux, le taux d'avancement, ou elle, le taux de consommation. Ok? Donc, là, je vais faire عندي لي كونتيتي نجي نكتب لي كونتيتي نتاعي هون. اش عندي لهنا؟ قداش عندي اونكور انيسيال؟ عندي انا اونكور انيسيال 150. نجي نكتب قدامه فالور، نكتب فالور جوست باش نعرف اللي راهو مانيش نحسب لونكور انيسيال، راني باش نحسب لونكور فينال. راهو هذا الكل يتحط على الشيما نتاعكم. علاش تحط على الشيما نتاعكم؟ باش تبدا خدمتك منظمه. اون فالور معناتها راني باش نلوج على هذا اون فالور. انكور فينال قداش؟ 4450. 450. باهي نمشيو توا السؤال باش نسميهم التو دافونسمون لو دوغري داشيفمون. انا توا باش نسالكم على حاجه. شنو هي الفورمول نتاع الكو دو برودكسيون؟ لا فاموس فورمول دو كو دو برودكسيون. كو دو برودكسيون ايغال coût de production est égal à la matière première consommée plus main-d'œuvre directe plus charge indirecte. Donc, les consommations de matière première هما
consommé plus main-d'œuvre directe plus charge indirecte. Donc, quand نجي نحسب les équivalents de consommation تاعي شنو نعمل؟ نمشي نخرج الماتير بروميير وحدها والشارج انديريكت وحده والمان دوفر ديريكت وحده. هذوما هما يتسموا les équivalents de produits finis qui ont consommé la charge concernée. شنو قاعد نحكي انا من قبيله؟ كان انت تجي تقول لي راني في شهر اكتوبر صرف 500 مليون برودكسيون وصنع 500 قطعه. انت ما تنجمش تقول راهو 500 قطعه هذوك الكل تصنعوا في شهر اكتوبر. علاش؟ على خاطر عندك دي كونتيتي جايك من شهر نوفمبر اللي انت ديجا مازلت ما كملتهمش. كملتهم اول الشهر هذا حضروا دخلوا في البرودكسيون اشفي حاضرين هنا في 5500 وانت زدت عليهم حاجات جدد. اخر الشهر كالعاده بديت تصنع وفين عام ومازلت ما كملش صناعه البرودكت نتاعك الكل. دونك اوتوماتيكمون دون سو كا لازمك تكونسيدير كوم ايتون دي زامبول فينو. اما رد بالك لي زامبول فينو راهم كونسوميو بارتي بالشارج نتاع السنه. الشهر هذا سامحوني بارتي نتاع الشارج نتاع الشهر هذا. دونك لازمني نزيدو وقت اللي نلوج على لي زيكيفالون دو كونسوماسيون لازمني نزيدو. وقت اللي نلوج على لي زيكيفالون تاع لي زامبول انيسيو لازمني نقصو. لونكور انيسيال ما هو جاي كونسومي من الشهر اللي فات صحيح ولا باسكو جاي كونسومي من الشهر اللي فات. دونك اوتوماتيكمون البارتي اللي جاي كونسوميها انا نحيها من برودكسيون اش في باش نعرف من بعد او فينال قداش كونسوميو دي زيكيفالون دو ماتيير بروميير قداش كونسوميو دي زيكيفالون دو مان دوفر ديريكت قداش كونسوميو دي زيكيفالون دو شارج انديريكت. اوكي نجي هوني نلوج على لي تو تاعي. جاي قالك في لينونسي قالك degré d'achèvement des PF en cours initial 100%, en cours final 100%. نعمل un petit tableau قبل ما نجي نعمل هذوما نعمل un petit tableau نكتب فيه en cours initial هوني les trois éléments نتاع الفورمule de coût de production تاعي tout en sachant que les formules, les examens de révision, les séries d'application كل شيء تلقاوه في اللين درايف اللي بعثتهولكم. تدخلوا على الباتش وتمشيو للبوبليكاسيون اللي عملتها هذيا نتاع الكاد اكزامان هذا وتهبطوا اللوطه معناتها تعرف تنزل على السيمور هذيك باش تشوف معناتها بوغ افيشي لا سويت نتاع الكتيبه نتاع الابليكاسيون اللي هبطها وتنزل على اللين تلقى ريزومي وتلقى كل شيء. اوكي واي عبد عنده اي كيستيون في اي بارتي من سي جي ولا اي ماتير اخرى ريليتد للكونتا ينجم يسالني اتو مومون سي افيك بليزير وما تغشوش مني كي نجيبكم مخر شويه. اوكي على خاطر نهار كان بريسك نعطيه نقري تلفاسون ما نتفاضى كان بعد العشرة ل 11 نتاع الليل. مي نو فوز انكيتي با راني نجاوب الناس الكل واي واحد عنده كيستيون اكزرسيس مش فاهمه اي حاجه مش فاهمها راني معناتها نفسر له ونصلح له الكل. اوكي وسيت افيك بليزير. ليسونسيال ما تراكيوش لي ماتير نتاعكم سورتو ماتير تاع سورس دو نوت جوست باش تنفستي منها شويه وقتك كهو هذيك ما تراكيش تبيك تخدمها افا. اوكي باهي دونك نجيو نحطو هوني اون كور انيسيال اون كور فينال ماتير بروميير ام او دي وشارج انديريكت. باهي توا باش نجي نكتب لي بورسونتاج. باهي اكسبسيونيلمون في الاكزامان هذا عطاهم التابلو حاضر الوغ لا كانوا الغادي من جونتي معاهم على باز يجيهم في سينونسي لو تو دافونسمون دي زامبول انيسيو درا شنو نعطيهم التو لونكور لو تو دافونسمون دي زامبول فينو في الشارج هذيك راهو هكا مونطون اكس معناتها كل مره يعطيهم انتو. هون يعطيك تابلو حاضر دونك شنو تنجم تعمل؟ نقلو كيما هو اما تنقلو مش معناتها عطاولي حاضر ندخل وهذا نهزو لينونسي. قلت لكم العباد اللي باش تخدم بالميثود داناليز نتاع الشيما لازموا يكتب كل شيء على لينونسي. باش تقولوا لي شبيك ما كملتش بقيه البارتي نتاع ستوك فينال. قلت لكم هو سي سوفي لقيت اونكور نسيب كل شيء نصب لي فالور هذو مادام مازلت متذكرهم. تذكروا كلامي قلت لك اول اكزامان مازلت كونسونطري ومازلت اون فورم وكل مازلت اون فورم مازلت عندك دي زيدي كلير في مخك
حافظ فورموليتك ما نسيتهمش تصبهم صبك ومن بعد الكل كوبي كولي في السي اي جي ديجا السيري هذه عندكم الكوليكسيون تاعها كامله اوكي باهي دونك لهنا سي 100% main d'œuvre directe c'est 90 و 10 باهي ركزوا معايا في البارتي هذه اش عندنا لهنا قال لك les autres charges de production de l'atelier C نقول initial 90% نقول فينال 10% شكون لي زوتر شارج حسب رايكم تاع l'atelier C شنو الفورمول تاع الكود دو برودكسيون matière première consommée main d'œuvre charge indirecte مش هكا باهي دونك انت لهنا شنو هي الاوتر شارج ابار ماتير بريمير مان دوفر وشارج انديريكت راهو اني با سونسي يقول لك هنا بيك لازمك انت تكون فاهم فورمولاتك مش حافظهم حاجه الاولى حاجه الثانيه تفهم ليكزامان مش تحفظه زاده خاطر برشا دي ستوديون يجيك يقول لك اسمعني ديما يتعاود اتو نحفظو ونصب فماش خاطر في السي اي جي السي اي جي كلمه تاخذ لك اكزامان كامل لازمك تبدا فاهم وتاخذ راحتك وتقرا لينونسي اوكي بون مش تاخذ راحتك برشا زاده مش تعدي ساعه في الشيما باهي ايفاكواسيون دو دي 1 باهي الحاجه اللي تضحك هوني الدي 1 اغزر وين نحكي لكم عليه احكي لك عليه في الباج الاولى في السطر الثالث نتاع الأ معناتها في اول حاجه في لينونسي اغزر وين عطاك السمو نتاع الدي 1 عطاهولك بريسك سي بون في الاكزامان عطاك الدي 1 كيكتبوا انا دي 1 هوني ولا نجي نعمل 1.5 ماكش كاتب الشيما ماكش عامل اناليز نتاعك اضرب ساعه على وجه الدي 1 وريتو باش تمشي تجي للدي 2 على خاطر مورالمون هذاك شنو تتذكر معناتها الكونسيونس نتاعك ومخك يقول لك راهو اخر مره الدي 2 لهنا تقرا وين دي 2 تقول ليه انا وجه على دي 1 تعاود تلوج تلقى شي دي 1 تغزل وين تلقاها دي 2 ترسي لك تعاود تقرا لينونسي من الاول تلقى دي 1 ماكش هارب منها قرايه لينونسي اما فما فرق ما بين يتعبد يقرا لينونسي دو فاسون افيكاس وفرق بين يتعبد يقرا لينونسي جوست يرضي في ضميره وجوست يحب يجي للنوت il faut pas chasser la note en matière de CAG في السي اي جي تخدم يشترط اكزامان وداخل لي فيه 14 15 خير انت كمان الاكزامان تعمل فيه 3 و 4 علاش خاطر مونطون ماهيش بلاصه تحطو في بلاصه اخرى يمشي لك الكل غادي وتونساشون كوما كي يصلحوا الاكزامان يصلحوا باغ لين معناتها مش بالريزولتا كيما في الباك لي يمشي لك باغ لين يمشي لك على الديمارش وعلى الجوستيف وكل شيء اوكي باهي بعد الانفورماسيون اللي بعدها قال لك امبالاج دو بي اف Le prix d'achat des emballages et de conditionnement de distribution sont respectivement 3 dinars et 2 dinars l'unité. Ben, نعملوا pause واحدة أخرى. Les emballages. قديش عندنا من type d'emballage؟ On a 2 types d'emballage. عندنا emballage de conditionnement et emballage de distribution. Ben, شنو هو l'emballage de conditionnement وشنو هو l'emballage de distribution؟ Ben, l'emballage de distribution هو l'emballage اللي تستعمل باش تنجم تبيع البرودوي نتاعك كيما الكارطون اللي باش نحط فيه دبوس البارفان كيما الكارطون الكبيره اللي باش نحط فيها دبز البارفان كل هذه تسمى امبالاج ديستريبيسيون الامبالاج هذا انا ما نحكي على كارطون وما نحكي على دي ساشي وما نحكي على امبالاج ديستريبيسيون كان ما نجيبش نبيع صحيح ولا دونك البيع وين ماشي تبع لو كو دو ريفيان Donc, ce qu'il faut retenir, l'emballage de conditionnement, l'emballage de distribution, c'est on y débat le coût de revient. Emballage de conditionnement. Emballage de conditionnement, c'est le fait de conditionner le produit. Je m'entends conditionner le produit. On va le mettre dans un emplacement afin qu'on peut dire, là, c'est bon, il est achevé. Là, comme exemple. D'abord, c'est un parfum. دبوس البارفان البارفان هي البرودوي فيني نتاعك البلار نتاعها هو سي لومبالاج دو كونديسيونمون اللي ما نجمش نستغنى عليه من شيره ومن شيره اخرى تابع الكو دو برودكسيون دو بارفان يقول القائل اي يعني حتى بيوست حاجه لو كان نجم نبيعها صحيح معاك في هذه اما انت ما تنجم تبيع البارفان كان ما تحطها في وسط باكي باش تظل جديده يعني ايفيدامون الباكي اللي تحط في وسط البارفان يتسمى امبالاج دو ديستريبيسيون تحط في الكو دو ريفيان اور كو
دبوز البلاد هذيك سي l'emballage de conditionnement. Et j'ai conditionné mon produit fini le parfum في وسط الدبوس. هذا كل علاش نحكي فيه أنا. Pour aboutir à un principe très simple. Les emballages de conditionnement يتقيدوا ديما. Vous pouvez noter bien évidemment ديما في الكود de production. وصلت كيفاش نقدروا هنا في الشيما نتاعي. نجي هوني قبل ما نحكي عن السورتي دو لاتيليي نجيوني نعمل فلاش emballage conditionnement. وقت اللي نجي نكتبوا قبل الفلاش معناتها راهو il fait partie des entrées. معناتها ما يدخل عندي البي اف كلمه نعملوا emballage de conditionnement. Donc dans ce cas l'emballage de conditionnement il va être utilisé في الكود de production. توا نجي مع لي سورتي ونكتب plus emballage distribution. emballage de distribution نتاعي وين داخل في الكود ريفيا. اوكي باهي وما نكسرش الكودراسيون نتاعها 3 دينار و 2 دينار 3 دينار و 2 دينار. باهي campagne publicitaire de PF. Les prix d'achat des emballages de conditionnement et de distribution sont indépendants assez bons. Pour relancer les ventes de PF, il a été engagé 10 376,8 dinars au titre d'une campagne publicitaire. Donc on a engagé 10 376,8 campagnes publicitaires. زعما شنو نعمل بها المون فالور هذه تاع الكومباني بيبليسيتير نتاعي؟ وين باش نقيدها حسب رايك؟ Eh bien, la campagne publicitaire, elle va être incorporée comme étant une charge directe de distribution. Je m'en la charge directe de distribution. Je m'en la campagne publicitaire. Elle a une publicité, tout simplement, je veux lancer le produit TR. Le produit TR, il y a un fois que une publicité. Donc, automatiquement, les frais de publicité doivent être incorporés في السورتي تاع البرودوي نتاعي. هذاك علاش نقيدوه في الكود ريفيان. مازال لنا توا اخر حاجه تابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت اللي هو فيه توتال تاع ريبارتيسيون سكوندير بيان ايفيدامون. عطاك لي كيف تقف ما عادش تعمل حتى شيء وتمشي تشوف لي توار شنو يحكي. قال لك montant qui tient compte d'une rémunération annuelle des capitaux propres de 28 800 et qui exclut une charge mensuelle exceptionnelle de 6 350. اكتبوا لي بعد الشارج mensuelle exceptionnelle 6350 هذيك تمشي تكتب بعدها charge non incorporable. رجعنا لو بريمير شابيتر نتاع سي ا جي اللي هو la distinction entre charge incorporable et charge non incorporable et la distinction entre charge supplétive et les différents types de charges. الأولانية كيقال la rémunération annuelle des capitaux propres. Annuelle, je dis bien annuelle. La rémunération annuelle des capitaux propres atteint les 28 800 et dit que c'est tout simplement c'est une charge supplétive. Et les capitaux propres نتاعك ما تخلصش عليهم ما نخلصوش عليهم les capitaux propres نتاعنا des intérêts. Et ben en matière de CAG, il faut constater des charges relatives à ces capitaux propres comme si انا متصرف الفلوس. Juste نكمل مع التابلو نتاع التابلو de répartition des charges indirectes. لهنا قال لك approvisionnement 22038,5 nature d'unité d'œuvre. J'ai déjà partagé des vidéos sur ma chaîne YouTube MAM Éducation. J'ai partagé des vidéos فسرت فيهم par détail nombre d'unités d'œuvre, nature d'unité d'œuvre, فسرت فيهم كل شيء. Vous pouvez consulter la playlist في الشين نتاعي في الشين YouTube. Vous pouvez consulter playlist comptabilité, analytique de gestion. Vous trouviez tout ce que vous avez besoin. À part ça, صلحت زاده الود البارح في سيونس دو ريفيزيون مع جماعه لي اس جي صلحت ان كاد اكزامان اللي هو كاد اكزامان 2019 تاع لي اس سيليو بالفيفو وخليت لكم لي دوكيمون الكل في اليان درايف. نزيدكم زياده صلحت لو كان نيميرو 4 اللي هو الكان ريفييرا اللي صلحته سور ماشين يوتيوب. عملت الاناليز من الاول هذه عملت فيديو فسرت فيها الاناليز وعملت فيديو اخرى اللي هي في البارتي 2 فسرت فيها عملت فيها الكوريكسيون نتاع le calcul des encours. Alors, je sais très bien que la majorité des étudiants ils ont des difficultés au niveau des encours. Pour être clair sur un point, N
les deux séances هذوما اللي تعملوا قعدت ياسر جو مي سور لاناليز وبريسك قعدت نعمل كيف الاناليز دو لينونسي. في لي سيونس الجايين ان شاء الله باش نمشي ديريكتومون نعمل لاناليز رابيدمون ونورمالمون قبل ما تبدا الفيديو باش نعملوا وحدي هذا نفسر لكم بار ديتاي كل حاجه اللي جاي والا باش نعملوا على الورقه نتاع الاكزامان جو لو سكان ونبعثوا لكم مع لينونسي نتاع لي زيكزامان اللي باش نخدموها دو تيل فاسون في وسط السيونس جوست نعملوا لي تابلو مع بعضنا مانيش نعمل لي تابلو حاضرين باش نحضرهم فارغين وباش نبداو نقراو في الشيما اللي عندنا اللي يبدا عند الناس الكل ومن تو نصلحوا بور كو سا سوا افيكاس. علاش جي ميزي في لي دو سيونس هذوما باش نخدم اكثر على الاناليز خلينا نصلحوا لا ميثود دو ترافاي ومن بعد نتعداو لوبيراسيونيل خاطر كان انت لوبيراسيونيل سافا وغالب عندك مشكله في الميثود دو ترافاي نصلحوا توا الميثود دو ترافاي. كان انت مازلت سامحوني في الكلمه ضايع في السي ا جي هكا توا امور بديت تاخذ في لي زي بي سي في لي سيونس الجايين ان شاء الله نكملوا نعملوا كل شيء. اوكي باهي قال لك دي دينار دو ماتير بريمير اي بيس ا اش معناتها دي دينار كي يقول لي دي دينار دو ماتير بريمير دي دينار دو شيفر دافير سي كو اي اون تران دو شيرشي لي فالور دونك بور دوني دي فالور باش نعطي انا قداش الفالور اللي حاجته باش نعمل ناخذ لي كونتيتي اش تي بتاعي نضربهم في الكو يونيتير بتاعهم من غير ما ندور الورقه ونكسر راسي ولا وجويني الفالور ويني لاشا 7950 fois 2,2 plus 24815 fois 3,5 plus 3900 fois 1,5 sur 10 حط في التابلو تعدل لي بعد. اوكي هذا علاش انا ديما جيسي باش نعمل الديتاي تاع كل شيء. اتولي ا اور من دوفر نمشي نشوف السوايع نتاعي في الاتولي ا منين باش نجيبو ريتوني جيت ندور لينونسي ودورته مانيش ناخذ لينونسي. الاتولي ا شنو نصنع اس اف 1 الكعبه تستحق 0,6 اور 0,6 fois 2600 حط السوايع نتاعي غادي. اوكي باهي من بعد شقال تلقاو ديتاي كل في الكوريجي ها. اتولي بي اور ماشين الاتولي بي وين تسمحوا لنا لي زور ماشين قال لي في الاتولي بي الكعبه لازمها ساعه فاصل 2 مندف والكعبه لازمها 0.25 في 1.2 اور ماشين. شنو نعمل هوني 3900 تاعي نضربه في 0.025 نضربه في 0.1 في الزوز نضربه في 0.25 في 0.1 يعطيك قداش من ساعه نتاع ماكينات تحطها لهنا. توا تعدينا للبارتي اللي انا حاجتي بها اللي لا ماجوريتي دي ستوديون يغلطوا فيها من شيره ومن شيره اخرى في لي زيكزامان كانوا البروف جونتي يجي يحطها لك يعطيك المونطون يقول لك اجوستيفيي باش يبدا في بالك الجوستيفيكاسيون نتاع لي شيفر اللي يبدا فيهم دي زونكور اللي هو هاو الانكور. انا ديجا عارف اللي عندي انكور وقاري حسابي باش نحسب لي شارج انديريكت باللي زيكيفالون. دونك لهنا يقول لك اجوستيفيي الجوستيف نتاع لي زيكيفالون دو كونسوماسيون اللي نوتي على 0.5 ساعات على 1 بوان. تابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت الكل في بعضه على 1.5 1.75. دونك ماذا بيكم تركزوا بالكدا مع لي زونكور. انا توا بالنسبه لي انا الاكزامان فيه كملت سي علاش قعدنا اكثر من ساعه بريسك في الاناليز خاطرني كل مره نعطي لي ديتاي. اما انت فاهم كورك ومنظم وكل شيء كيما قلت لكم 15 مينوت يبدا كل شيء منظم وحافظ. دونك نجي توا نحسب لي زيكيفالون دو شارج انديريكت دو بي اف. كيفاش نحسبهم؟ Est-ce que je suis censé dans l'examen les HVT قداش؟ 5500 نصب الفورمول كيما هي 5500 moins en cours initiaux قداش؟ 150 fois 0,9 plus 450 fois 0,1. Ok? نحسبوا هذا. Donc 5500 moins 135 ou 45
Donc 5500 moins 135 plus 45. Juste la calculatrice. أخي بحاجة على هسه التليفون. Bon. Égale 5950. 5950. Ok? Bon, normalement, il faut que je fasse le calcul. Juste la bac 750. 5500 moins 135 plus 45. 5410. 5410. Donc, les 5410 ce sont les équivalents de consommation TI, FIWST, charge indirecte de PF. Nous avons l'énoncé, FIWST l'examen. Ok? علاش حسبنا بالجينيتي فابريكي خاطروني عندي دي زونكور دونك نزل لي زيكيفالون ردوا بالكم وقت اللي يبدا عندكم اونكور ما عادش تحكيو على كونتيتي برودويت بالكل تحكي على زيكيفالون دو كونسوماسيون اوكي دونك لهنا احنا في ليكزرسيس هذا وقت اللي يبدا عندي ان اونكور ديريكتومون نمشي نهز لي زيكيفالون تاعي ونخدم بهم قال لك توا 100 دينار دو شيفر دافير 100 دينار دو شيفر دافير دي برودوي فيني نمشي نشوف لي برودوي فيني تاعي قداش الشيفر دافير نتاعهم بيان سور انا ديجا كل شيء مقيدهوني لهنا دونك عندي 5450 نضربها في 117,4 واللي نلقاه باش نعمل له نقسمو سور 100 نحطو في النومبر دي زونيتي دوفر نتاعي واللي نلقاه نعمل 25593,2 نقسمو سور 100 هاتو يعطيك قداش النومبر دي زونيتي دوفر نتاعو اوكي هذه كان كوريكسيون تاع تابلو دي بارتيسيون دي شارج انديريكت والاناليز دو لينونسي دونك si vous avez des questions نجمو تسالوني à tout moment عندكم توا بارتي نتاع 10 minutes 15 minutes question réponse اي واحد عنده كيستيون ولا حاجه جوست يعمل في الرياكسيون لوفي لا مان ونجاوبكم على لي كيستيون تاعكم كيما قلت لكم تلقاو ان شاء الله غدوه الصباح لونجسترومون تاع السيونس دي يهبط sur ma chaîne YouTube MAM Education ونهبطوا زاد على الباج فيسبوك et je vais le partager في وسط الجروب تاع UGTE SKE دونك تستحقوا اي حاجه قولوا لي à tout moment نستنى لي كيستيون تاعكم شكون عنده كيستيون اوكي juste على بركه لا فما شكون عمل لنا معمل دونك رابيد وي عبيد قل عسلامة أمين ساعة حاب نقولك يعطيك الصحة وعلى خاطر فلو الإكران دونك ما نجمش نشوف شنو كتبت في التابلو هيك علاش دخلت بعضي ما فهمتكش علاش قبيله حسبت لي زوغ اللي خدمت فيهم الماشين ضربنيهم في لي زوغ نتاع المادة باسكو كي كنعمل باهي هو على باز كي يعطيني اور ماشين ويسكت اش لازمني نعمل كي يعطيك لي زور ماشين ويسكت ديريكتومون انت تمشي تاخذ سويعه نتاع الماكينه باهي اما كي يقول لي اور ماشين سلاش ماندوفر وقتها انا نفهم منها اللي راهو خذا سوايع الماكينه ضربهم
في السوايع نتاع الماندوفر نتاعو. اش معناتها؟ شو يقصد بها هذا الكل؟ معناتها الماكينه ما تفونكسيوني 0.25 مينوت 0.25 اور الا ما يكون فما خدام واقف عليها. اش معناتها؟ معناتها الخدام اللي يخدم ساعه فاصل 2 راهو عدى منهم 0.25 على الماكينه. هذا اش يقصد؟ يقول لك اور ماشين ماندوفر. اوكي؟ اي واضح، يعطيك الصحة. اوكي، فما دي كيستيون في الديسكسيون. دونك نبدا من الاول. فما شكون ما نجمش يدخل؟ لا سي بون. نجم تعاود كيفاه لقيت. Bon, فما شكون يحبس سي بون. نجم تعاود كيفاه لقيت لا برودكسيون ايكيفالونت. باهي هذيك الكيستيون الاولى. جوست نصور التابلو باش نجم نفسخ ونفسر au سي بون. باهي. بون مانعرفش كان نجم نبعث على الديسكسيون ولا مشكلة خاطر التليفون ولا خلي تنبعث على نفسي. باهي دونك كيفاش لقيت لا برودكسيون ايكيفالونت؟ جوست غنفسخ التابلو لهنا باش نجم نكتب عليه لي كيستيون تاعكم. Donc, عندك production équivalente. Question الأولى هي production équivalente. Question الثانية هي شنو هي quantité produite équivalente. C'est bon. Quantité produite équivalente تجي كيف نفس الكيستيون على les équivalents. Production équivalente, كيف نفس السؤال. لي زونكول كيف يتخدموا لي زونكول نفس السؤال. فارس قال لي 5450 quantité vendue comment. جوست نجاوب على كيستيون ساهي ومن بعد نرجع نعاود الاخرين. 5450 تابلو الثاني اش قال لك؟ برودكسيون كونسوماسيون اي فونت. التابلو الاولاني بالكل بلوتو النوت الثانيه الانفورماسيون الثانيه قال لك فونت هايكا لينيسيال فونت 5450 بي اف. جبتها من لونسي. اوكي باهي دونك لي زونكول كلكم تحبوا تعاود نفسر لكم بارتي تاع لي زونكول. باهي جوست نحطها بركا نعطي لوتوريزاسيون. فما شكون يحب عنده عمل مجال. Oui, là, il y a deux jeux taille. فاهمين. بربي ما فهمتش ليتوال نتاع دوزيام تابلو هذاك. il n'existe pas de différence d'inventaire. والله لا سمعتك. ليتوال نتاع ذيك نتاع دوزيام تابلو. تابلو de répartition des charges indirectes. لا نتاع ليتا دو ستوك. نوت هذيك. قال لك لهنا ليتوال اللي عطاها لك لهنا قال لك il n'existe pas de différence d'inventaire au niveau de la matière première M2 et de deux produits finis SF1 et SF2. اش معناتها ما فماش ديفيرونس دافونتير؟ معناتها ستوك فينال تيوريك هو بيدو الراء. وانا باش نطلع لي كونسوماسيون اون انكونو لهنا نستحقهم باللازم نطلع ستوك فينال تيوريك نتاعي. وبويسكو التيوريك هو الفينال، التيوريك هو الريال. دونك ناخذ الريال اللي عندي في التابلو ونحسب بيه هو لي سورتي نتاعي. فما دي زيكزامان باش يعطيك يقول لك ما فماش ديفيرونس. فما دي زيكزامان باش يعطيك الديفيرونس والريال ويقول لك انت ارجع طلع لي البقيه الكل. دونك تولي الخدمه بالمقلوب، تولي ترجع اسكو مالي ولا بوني ومنه هو طلع ستوك فينال تيوريك. لهنا بالزرد قال لك راهو التيوريك هو الريال. دونك باش تخدم بالريال وباش تطلع لي زانكونو نتاعك. خاطر على باز باش نطلعوا لي كونسوماسيون تاعنا اون انكونو ما نمشيوش نخدموا بالريال، نخدموا كان بالتيوريك. اما لهنا قال لك نجم تخدم بالريال على خاطر ما فماش ديفيرونس دانفونتير. اوكي
D'accord, monsieur. Ok. Donc, نرجع للديسكوسيون هنا. دونك مشكلتكم الكل هي مع البارتي دي زامبور. تابعوني. قلت لكم وين ما عندك امبور اش تعمل؟ تكتب لي كونتيتي دي زامبور نتاعك. برودكسيون اش في. ايك امبور انيسيال، امبور فينال تكتب لا فورمول تصبها صبين. اي نصبوها صبين الفورمول. السي جي باش يحفظها فهم. جوست البارتي لازم تحفظها كيما هي كيفاش لازمها تصير. باهي نعمل التابلو هذا. علاش نعمل التابلو؟ بالزهر في الاكزامان هذا جي عطاهولك التابلو حاضر، اما انت جينيرالمون في الاكزامان باش يجي يعطيك ان انونسي. نعمل التابلو هذا. التابلو هذا اللي نعملوه نجي نكتب فيه لي تو تاعي، ومن بعد شنو هي الفورمول نتاع الكود دو برودكسيون؟ كود دو برودكسيون ايكال لا ماتيير بريمير كونسومي بلس مان دوفر ديريكت بلس شارج انديريكت. نجي نحضرهم الجماعه ثلاثه هذا. Matière première, équivalent de matière première, équivalent de main-d'œuvre directe et équivalent de charge indirecte. شو معناتها équivalent؟ معناتها أنا كي نجيك نقول لك راهي الكعبة تكونسومي ساعة وساعة فاصل واحد. أشبه الكعبة فيني تستحق ساعة فاصل واحد. أنا كي نجي باش نعمل حساباتي من بعد بالنسبة لي أنا اللي مازال ما حضرش ما نجمش نحسبه. علاش؟ خاطر حساباتي على الكعبه الحاضره. دونك انا اش نعمل هنا؟ نمشي الكعبات اللي ما حضروش لي زونكور نضربهم في البورسونتاج نتاعهم باش يوليو كوم سي دي برودوي فيني. كي نجي انا نقول لك عندي 1000 قطعه كاملين 40%، لو برودكتور كي يغزرهم ويشوفهم ما يراهمش 1000 40%، يراهم 400، يراهم équivalent à 400 unités achevées. دونك هذاك علاش احنا توا كل مره باش نطلعوا لي زيكيفالون دو كونسوماسيون نضربوا في التو نقول يصير نقصوا ونقول فينا نزيدوا. علاش نعمل في هذا الكل توا؟ على خاطر لا فورمول نتاع الكونسوماسيون جلوبال نتاعي ايكال كوا؟ ايكال كونتيتي برودوي فوا لا كونسوماسيون unitaire fois consommation unitaire. باهي هذيا كي نبدا في برودوي عادي لا فيه لا اونكور لا والو. باهي اما وقت اللي يجيك اونكور كالعاده بوان دو دونجي نتاعنا كونسوماسيون جلوبال كيفاش تولي égal équivalent de consommation de produits finis fois la consommation unitaire. Équivalent de consommation fois consommation unitaire. Ok? اي الكونسوماسيون جلوبال فاش باش تصلح لي انا توا؟ الكونسوماسيون جلوبال باش تصلح لك وقت اللي تجي باش تحط لي كونتيتي نتاعك. اول اليمون باش تحط هو الكونسوماسيون جلوبال. كي نقول لك قداش كونسوميت ماتيير بريمير باش تمشي تحسبها من الكونسوماسيون جلوبال. باش تحسبها انت ديجا مستانس انكونسيامون تحسب فيها، اما عمره ما مشي في بالك اللي هي الكونسوماسيون جلوبال هي اللي قاعد انت تحسب فيها. دونك احنا الكونسوماسيون جلوبال ديما نحسبوها بالليزيكيفالون. دونك انا لهنا توا حطيت كل شيء نجي نحسب. باش نعمل في الاولى 5500 moins 450 moins سامحني 150 بلس 450. هذه لي زيكيفالون كي اون كونسومي لا ماتيير بريمير. مان دوفر ديريكت 5500 كالعاده moins 150 fois 0,9 plus 450 fois 0,1. علاش هوني ما ضربت في حتى تو حسب رايك؟ سي 100% حاجه في واحد كومبيان اللي كومبيان معناتها قداش تسوى؟ سامحوني تسوى نفسها المونطون بها يقعد نفسه. دونك لهنا ايكال كيف هوني بويسكو كيف دونك كعبة عزوز 5500 moins 150 fois 0,9
plus 450 fois 0,1. Ok? هذم les équivalents نتاعنا نمشيو نحسبوهم. نعملو 150 fois 0,9 135. Donc l'oula باش تعطينا 5500 moins 150 plus 450 باش تعطيك 5800. والثانية ما نحسبناها قبيلة جوست نعمل فيريفيكاسيون دي كالكول. 5500 moins 135 plus 45 égale à 410. Égale à 410. 5410 5410. فاش باش تصبح لي انا توا 5410؟ انا j'ai produit des équivalents de 5410 unités dans l'atelier C. Donc شنو نعمل هوني؟ باش ناخذ 5410 ونضربها في 1,1. اوكي؟ باش ناخذ 5410 سامحوني ونضربها في 1,1. اوكي؟ هذه هي اللوجيك دي زامبول. من بعد نمشي نشوف الماتيريال بريمير نتاعي. شنو هي الماتيريال بريمير نتاع الاتولي سي؟ هاي الماتيريال بريمير نتاع الاتولي سي. اوكي؟ زعما كيفاش نطلعوها احنا الاس اف 1 والاس اف 2 توا. كيما قلت لكم الاس اف 1 والاس اف 2 باش نطلعوهم بالفورمول نتاعنا ستوك فينال ايكال ستوك انيسيال بلس انتري موان سورتي. ديجا لهنا ما كتبناش احنا لي ستوك فينال نتاعنا نمشيو نكتبو ستوك فينال. لهنا ام 1 لهنا ستوك فينال نتاعها هو سي 1 2. لهنا هي سي 1440. باش نطلع لي سورتي نتاعي اش نعمل؟ نعمل 1000 plus 24815 moins 1440. تعطيك لي سورتي قداش؟ طلعت لي سورتي دو ام 2 قداش؟ تنجم تطلع لا كونسوماسيون دو دي 2. لهنا عندك الكونسوماسيون دو ام 1 تنجم تطلع قداش صنعت عندك دي شي دي 1. نمشيو لهوني تو اس اف 2 قداش فيه فينا 340. شنو نعمل؟ 500 plus 3900 moins 340. اس اف 1 شنو نعمل؟ 480 هنا. نعمل 200 plus 2600 moins 480 تعطيك لي سورتي قداش. اوكي؟ J'espère que عجبتكم السيانس. Bon, malheureusement, on va s'arrêter حتى لهنا puisque عندي une autre séance en ligne مع جماعة لو اس سي باش نشرح لهم بارتي كونت ا اون. J'espère que عجبتكم السيانس. إن شاء الله غدوة الصباح la vidéo elle sera partagée sur ma chaîne YouTube MAM Education. Ou si vous avez des questions, c'est avec plaisir. Merci le GTE ISKE pour cette opportunité. J'espère que nous avons d'autres partenariats et pourquoi pas la deuxième semestre, ça sera en présentiel ou en ligne. Merci beaucoup.